في إطار نضالاته النقابية وفي دائرة القطاع العمالي المتعلق بالنقل الطرقي، نظم المكتب النقابي الموحد لمهني النقل الطرقي بوجده لقاء صحفيا حول واقع وآفاق النقل الحضري بالمدينة يوم الخميس 5 دجنبر 2013 بمقر فرع الاتحاد المغربي للشغل بوجده، الذي ينتمي إليه المكتب المكون من نقابة شركة النور وشركة الشرق وسيارات الأجرة الكبيرة وسيارات الأجرة الصغيرة وشاحنات نقل الرمال. اللقاء الصحفي أطره إلى جانب الكاتب الجهوي والكاتب المحلي للنقل الكتاب المحليون لقطاعات النقل الموحدة، وبناء على مداخلاتهم تبين الإجماع على أن القطاع يعاني من مشاكل بنيوية مختلفة ومتداخلة حمل فيها المتدخلون المسؤولية للجهات الإدارية وللجماعة الحضرية بوجده. لمزيد من التفاصيل المقربة من مشاكل هذا القطاع الحيوي ومن معاناة العمال به، تقدم وجدة نيوز التصوير الحي التالي. تابعوا. قام بها الاتحاد المغربي للشغل، وقام بها المكتب الموحد اللي كان سابقا في المغرب الساحه الوطنيه، وهو منذ تاسيس المكتب الموحد تاع النقل مدينه وجده اللي فيه 5 مكاتب. احنا قلنا شركه النور، شركه الشرق، سيارات الاجره الكبيره والصغيره، وشاحنات نقل الرمال. ومنذ تأسيس هذا المكتب والإكراهات اللي كيعيش قطاع النقل الحضري داخل المدينة، قاموا بإخوانكم داخل هذه المكاتب بعدة نضالات وعدة نشاطات نضال. فباسم الاتحاد جينا الاتحاد المغربي للشغل كنشكركم على الحضور نتاعكم، حضور مميز لا بالنسبة للصحافة الوطنية ولا المحلية ولا بالنسبة للهيئات ولا بالنسبة المكاتب المحليه. كتعرفوا بلي انه قطاع النقل الحضري راه كيحتاج باش يكون واضح داخل مدينه وجده، راه كيحتاج الشركات بجوج كيعيشوا واحد المشاكل كثيره وكبيره، اللي ما كيكونوش مشاكل مع المواطن كيكونوا مع العمال، ملي ما كيكونوش مع العمال يكونوا مع السلطه، وملي ما كيكونوش مع السلطه كتكون مع الجماعه الحضريه. واخرها كاين واحد المشكل يلاه وقع اليوم شركه النور وقع مع الجماعه الحضريه على بعضها حجار باش نكونوا واقعين ونسدوا الامور بمسمياتها. فانا غادي نخلي الاخ عزيز الكاتب الجهوي والكاتب المحلي للنقل من المكتب الموحد هو اللي غادي يعطيكم الخطوط العريضه والمشاكل اللي كيعيشها قطاع النقل الحضري، وكاين حتى العمود تاع اخوانكم الشركات ولا في سيارات الاجره بجوج. وكنشكركم كذلك، كنشكر الاخوان اللي حضروا لهذه الندوه الصحفيه، وكنشكر الاخوان كذلك والاخوات اللي راهم حاضرين معنا من شويه، وكنشكر الاخوان تاع الشبيبه العامله اللي حاضرين بكثافه عندهم. وشكرا.
الإخوان والأخوات، الهيئات السياسية، الداعيين الجهويين، الحزب الصحفي بشقيه الإلكتروني والمكتوب، شكرا على تلبيتكم الدعوة لمعالجة أو لتوضيح مجموعة من الأمور التي تمس بالدرجة الأولى ساكن مدينة وجدة وبطبيعة الحال عمال ومستخدمو النقل الحضاري. ونحن بطبيعة الحال سنتناول هذا الموضوع انطلاقا من معطيات تاريخية، انطلاقا كذلك واستنادا على سوء التدبير والتسيير الذي تعيش الذي بوجهه تم التدبير المفوض لشركتي النقل الحضاري في وجدة الشرق والنور. ومن هنا سأعطي الكلمة لمزيد من التوضيح. نقسم الندوة على شقين أو على ثلاثة. كاين وضع يتعلق بقطاع السيارات الأجرة وخصوصياته، ووضع يتعلق بحافلات النور، ووضع آخر يتعلق بحافلات الشرق. وأنا سأركز على مسألة أساسية، وهي أن كناش تحملات هو يخرق في واضحة النهار. فاش كنقولوا كناش تحملات يتم خرقه، معناه أن الساكنة تعاني والمواطن يعاني. كيف ذلك؟ بالنسبة للمادة السابعة من كناش تحملات والمتناغمة مع المادة 19 من مدونة الشؤون، فإنها تجاز. وهذه المادة تصون حقوق ومكتسبات العمال اللي كانوا يشتغلوا في الصالو وغادي يشتغلوا في الشركتين بجوج. فاللي يحصل أنه مجموعة من العمال هضمت الحقوق نتاعهم في العملية نتاع التفويض، وكان من آثار هضم هذه الحقوق تشريد مجموعة من العمال والعاملات. كذلك مسألة أساسية يجب أن تطرح، وهي أن كناش تحملات على علتها هي تقيد الجماعة أكثر مما تقيد الشركتين. كيف ذلك؟ فالملاحظ من خلال كناش تحملات ما كانش شي بند في كناش تحملات يلزم شركتي النقل الحضاري بتوفير أسطول جديد. معناه أن الشركة المحظوظة يمكن لها أن تعمل بنفس الأسطول طيلة واحد المدة نتاع 15 سنة. 15 سنة. وهذا الشيء بطبيعة الحال اللي كينتج عليه هو أن لامورتيسمون تاع الشاحنات ما ممكنش توصل لهذه المدة نتاع 15 سنة. وشكون اللي كيعاني من هذا الشيء؟ هو كون أن العامل والمستخدم يشتغل في ظروف مأساوية، والمواطن والمرفق العام لا يؤدي هذه الخدمة على الوجه المطلوب. كذلك مسألة أخرى يجب أن تدار فيما يخص كناش التحملات، وهي المسألة المتعلقة باستغلال فضاء الحافلات للدعاية والإشهار دون ترخيص، وما له من تبعات ذلك على مالية الجماعة، لأنه المالية نتاع الجماعة ما كتستافد لا من هذه الدعاية ولا من هذا الإشهار. وهذا الشيء خطير لأنه كيتسمى هدر نتاع المال العام. هذه مجموعة من الخطوط العارضة، بالإضافة لكون أن المسألة اللي دارت نقاش وهي إقدام الشركتين في الزيادة في التذكرة نتاع الحافلات.
كاين واحد المساله اساسيه يجب ان تؤخذ بعين الاعتبار، هو انه فعلا كناش تحملات فيها نص على زياده قدروها 10 سنتيم 10 سنتيم كل سنه، معنى انه كل سنه كتزاد 50 سنتيم، ولكن المسطره القانونيه لم تطبق. كيف ذلك؟ انه الزياده لا يمكن ان تتم خارج الدوره تاع المجلس. اذا فات خارج الدوره تاع المجلس معناها راه زياده غير قانونيه. واكثر من هذا، انه نفس النسبه المئويه في الزياده في التذكيره نتاع الحافلات خاص تستفيد منها الماليه نتاع الجماعه، وهذا بطبيعه الحال يمثل هدرا للمال العام. زياده بطبيعه الحال على المسائل المتعلقه بالفصل التقني وتبعاته وانعكاساته. راكم تشوفوا الاسطول كي داير واسطول متهالك وما كانش مؤشرات في الافق. اللهم اذا كان داك الشيء استثناء، ما كانش ماشي مؤشرات في الافق تؤكد على ضروره اقدام مثلا شركتين على تغيير جذري الاسطول. وهنا بطبيعه الحال غادي نستحضر، ربما الاخوان راهم كانوا حاضرين الاجتماع اللي كان عقده رئيس الجماعه الحضريه في ديسمبر 2011، واللي بموجبه تم الزام الشركتين بحافلات جديده، ب4 حافلات جديده كل 4 سنوات، وفتح خطوط مباشره بالاخص في اوقات الذروه بالاخص في المحاور اللي كتربط الجامعات مجموعه من الاحياء، مثلا الجامعه نظري، الجامعه سير خضر، الجامعه فراج الطوبه، الجامعه واد الناشف. التزامات من هذا سميتو عليه ما تنفذتش، وما تنفذتش كذلك واحد المساله اللي هي ضروريه، واللي هي بطبيعه الحال انه الاسطول غادي يجي واحد الوقت اللي خاص يتجدد بشكل جيد. اذا حنايا من موقعنا نرى ان الخلل يكمن اساسا في سوء التدبير، وسوء التدبير شكون اللي مسؤول عليه بالدرجه الاولى؟ راه مسؤول عليه الجماعه الحضريه، لان هي اللي عاطيه التدبير المفوض. هذه بالدرجه الاولى. كاين بطبيعه الحال وظائف اخرى نتاع الامن ونتاع مراقبه الاوراق السياره. اكثر من هذا كاين تقارير اللي تعتبر تقارير صادمه تاع اللجان التقنيه، وهذه اللجان التقنيه كتكون فيها وزاره التجهيز، تكون فيها المديريه تاع الان، تكون فيها ولايه الجهه الشرقيه، تكون فيها الجامعه الحضريه، اعطت تقارير صادمه، ومع ذلك لم يفعل شيء من هذه الاقتراحات. كما قلت لكم هذه مجرد خطوط عارضه باش ما نفسح المجال لاخوان شركتي الشرق والنور، كل واحد يهضر على سميتو على المشاكل اللي كيعانيوا منها القطاعات، وكذلك نوليو عاوتاني واحد الاشكال اللي هو خطير، واللي هو تدبير ملف نتاع الطاكسيات هنا في وجده، ونعرج على ملف نتاع تدبير مقالع الرمال ان شاء الله. تحيه لضياء، تحيه الحضور على هذا الاجتماع. فيما يخص واقع النقل الحضري بمدينه وجده، العقد ديالو نقول كعارضه كعنوان ان النقل الحضري بمدينه وجده كيعيش واحد الحاله مزريه يرتلى. اما فيما يخص التحملات، هنا كنشوفوا بان غياب الجماعه الحضريه غياب تام في هذه النقطه هذه، خاصه بعد البنود اللي كان عليها كان ان العامل يستفد بها، ولكن مع الاسف الشديد ما كاين حتى شي حاجه وما كاين حتى شي تطبيق في هذه النقط هذه. بالنسبه للاخوان القدماء، عمليه التفويض ديالهم وقع فيها نصب والاحتيال. عندك البوند 7 ما قلناش تحملات، كينص على ادماج العمال من شركه لشركه اخرى. اما فيما يخص اللي كيجي يزكي هذا البوند هو مدونه الشغل، الماده 19
كاين انتقال مؤسس من جميع الحقوق والمكتسبات ديال العامل، ولكن هذا وقع مشاو تحايلوا عليهم وعطاو لهم دخلوا لهم لونسيون ديال الصالير دو باش وبقاو محاصرين في هذا الزمان. يعني حتى إلا جات الدولة كانوا ديما في نفس الصالير إلى آخره. هادو بعض المشاكل. ثم كذلك كاين هناك مشكل الصيانة، كاين مشكل الأسطول متهالك، غياب الفحص التقني. أنا كنعرف كلنا التحملات السائق كي يخرج بالحافلة خصها توفر فيها شهرات ومعايير. الأوراق نتاع الحافلة الآن حنا كاع بالنسبة للنقل الحضري حافلة النور ما كانش لاسيرونس، ما عندناش الفحص التقني، البطاقة الرمادية ما كاينش، هاد الأمور نهائيا. كاين عاوتاني هنا كتدخل واحد المعاناة للسائق، كاين واحد المعاناة كثيرة. كان شي خطرات بعض العمال كي كيحط رجلو على الفران ما كيركبش. ميكانيك غياب تام في هذه الامر هذه. وهذا من النظر عند بعض البنود كاين واحد البند اللي هو خص توفر مثلا في الخطوط، مثلا الخط نتاع الخمسه تاع الحافلات كيديروا غير 4 ديال الحافلات ثلاثه، يرفع واحد الكومبان يبقاو جوج. كيقول لك هنا الباطرون اللي يخدموا به 5 يجيبوا برا تقليص عدد الحافلات في الخطوط. هنا طالب يعاني، تلميذ يعاني، موظف يعاني، كلشي كيعاني. يعني بصفة عامة باختصار المواطن كيعاني. هنا كنقولوا فرضها الدور نتاع المجموعة الحضارية على رأسهم الحجام. هي تام كذلك لم يحرك ساكن. الإخوان بدون إطالة باش نعطي الكلمة ديالي في الشرح، يعني الواقع الحالي ما كيبشرش بالخير ومازال القطاع مهدد، وتقريبا كاع القطاع حتى الإخوان ديالنا في الطاكسيات البيضاء ولا الحمراء وغيرها ديالها. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية ميدالية لكل الحضور بما فيه جمعيات حقوقية ومنابر إعلامية إلكترونية مكتوبة. شكرا. وبعد الإخوان بالنيابة على الإخوان التوجيه العام عمال مستخدمين شركة الشرق أنا بالدور ديالي إضافة إلى تدخلات السيد الكاتب العام الموحد الكاتب العام الشرق، إضافة إلى هذه الأزمة أنا القراءة ديالي الأزمة أزمة واقعية حتى شي حد ما غادي ينكر بأن هناك أزمة. وشنو هو الأزمة؟ كخلاصة أزمة شكون اللي كنشوفوا شكون على الثقل ديالها، شكون اللي راه دايرها هو العامل هو المستخدم ولا داير الأزمة. كنشوفوا سافري كنشوفوا الطلاب والمواطنين في لي زاريت يتكرفسوا، ولكن حنا هنا ما كنهضروش كنكتبوش المواطن راه عنده اللي يبدلو، عنده مستشارين، عنده خبراء. حنا هنا كنبدلو العمال بالنسبه لينا في هذه الازمه ديال النقل هما اللي راه مهزين هذا الثقل ديال هذه الازمه. راه من غدا لو كان العامل صافي يزيدو صافي يقول اي راه من غدا حتى حافله ما تدور في المدينه من غدا. عندنا مطالب ديالنا ماشي مطالب ما يمكنش العامل يخدم واحد الحافله عندنا شروط فيها وهي الفرامل والديريكسيون. راه هو كيخرج من المركز ديال الشركه بالفرامل، ولكن بحكم الاقدميه ديال الحافله تستنظر واش يبقى ولا ما يبقاش. هنا باش نعرفوا بلي حتى الشيفور خصنا واحد التعبير على المواطن يحسنوا له العون، ماشي انهم يكبوا على ديك الازمه يبقاو يسبوه وهذه انه حتى هو راه كاين بعض الاخطاء ديال بعض المهنيين، ولكن ماشي هما اللي دايرين الازمه. عندنا الازمه كتشارك فيها هذه الازمه ديال النقل كيتشاركوا فيها الناس ديال الاداره ديال الشركات
وغادي نهضر على الشركه ديالنا وكتشارك فيها مجموعه الحضاريه. الشركه ديالنا دابا حنا الشركه كانت عاطيه هذه اليد الممدوده اللي عطاتها لنا دابا، كانت عطاتها لنا منذ البدايه، كانت عندها واحد العقليه احترافيه في التسيير. كل الشركه ما توصلش لهذا المستوى، لان حنا هما العامل هو اللي معني مباشر راه في الميزان هو اللي معني، لكن العقليه ديال المستثمر العقليه ديال الاداره عندها عقليه ديال الربح فقط بطريقه ولا هذه ما كانش كما قال مثلا دفاتر التحملات حتى هما ما عارفينش وين محتاج دفاتر التحملات، لان الناس اللي كتصر على التهيئ ديال الدفاتر ناس غير معنيين بعدا بالمهنه. فين كيجي يجيب استدعي مهنيين هو اللي يجي يقول لك مثلا ديال 25 شحال خصو من الحافله، ماشي واحد اللي عنده سياره ولا كليماتيزي بيرو يجي يقول لك دير 6 دير 7. المهني هو اللي يعرف، المهني اللي راه في الطريق هو اللي خصو يشترك كلش تحت المولد. مثلا نديرو 25 خصو 10، ها علاش 10؟ راه دابا حتى دابا يدخل كاع تدخل شركه جديده ويكون تغيير مهنيا، اقسم لكم بالله في الاسبوع الاول الازمه. الا كان تغيير ديال ممكنين العمال راه في الاسبوع الاول، راه ماشي غير العادات، راه حتى التسيير ماشي غير العادات ديال الحافلات نقص حافلات. راه بدينا مثلا كنا نخدموا مثلا واحد العادات، راه كانت تقريص عادات دابا، ولكن كنا نخدموا بالعادات اكثر. واش ما كانتش ازمه؟ كانت الازمه ديالنا اللي نعرف انا من انا 17 عام ولا 18 عام. الطوبيس ديما مشاكل، خدمنا واحد العام ولا عامين بواحد الطريقه غير ديال هكا غير بالصوت طاعين ميزانك فوتنا كيما طريق من يبدي يدخل الكراج صافي ما كاينش. دابا المشكل عندنا الازمه فيها كيساهم فيها التسيير ديال الاداره، لان الادارات ما عندناش اوطون، عندها واحد الشهادات ديال التسيير هذه ما كاينش بحال مع الشركات اللي مندجعه هنا في الشرق كوليبو كوكا. كتحسبوا ان الشركات ديال النقل الحضري ما كانش اوطون في التسيير، هذه بعدا تسجيل. كان كاين الناس تاع الصحافه يسجلوا هذا اوطون، ما كانش شي واحد اللي كاين التسيير ديال حنا بعدا في الشرق اللي عنده شي شهاده ديال التسيير زعما مهمه التسيير ما كانش. كاين القضيه ديال التسيير دابا سوق التسيير في الشركات راه عندنا باين كاين واحد النيه ديال الاصلاح في هذه المده، ولكن لا تسمن ولا تغني. هذيك ما غير بحال ترقعوا ماشي اصلاح، ترخيع غير ترقيع غير كنرقعوا واخا هكاك كان بحال يطلعوا غير ديك 25% من الاصلاح هي راه خصها 200%. حنا كنديروا داك المجهود ولكن ما كاين والو. حنا نتسناو دابا غير المده ديال الكونترا هذه الطريقه ديال بعدا تفوت هذا على عنده 15 سنه شو واش وصلوها ولا ما وصلوهاش. كاين قضيه ديال الازمه شارك فيها مجموعه حضاريه. المجموعه الحضاريه حنا بعد لقاءات مع السيد حجاره كيعترف يقول لك مين في النقل مين في اسود، ولكن ليس هناك ما كانش واحد الاهتمام والو. كيهرب ملي كيشوف النقابه ديال الشركات كيهربوا لان علاش ما عندهمش بديل، ما كانش صافي داروا اخطاء داروا هذه ما عندهمش. كل واحد كيتموت يقول لك لا انا ملي درت تحملات ماشي هذا اللي ساهمت فيه. كل واحد يتهرب، وشكون اللي كيتكلم فيه؟ كيتكلم فيه العمال والمواطن. كلشي كيتموت. تشوفوا منابر اعلاميه وراه عندنا برامج 2030 راه عندنا برامج ديال 2048. حنا بغينا الازمه ديالها حنا عندنا مشاكل دابا في الاحياء الشعبيه. حنا كانت عندنا طوبيسات يريدوا مش غير في لافا، ولات عندنا عاده بعدا نزيدها كلاسيكيه يريدوا الطوبيسات في لافا. من سمعوا الطوبيسات يريدوا في لافا راه الاداره ما كانت زعما عندنا عاده ولات عاديه كما يريدوهمش هي اللي غادي يشوفوا يمكن كاين شي حاجه. اما دابا الحافلات كتريدوا لنا حتى في الاحياء الشعبيه. دابا مستوى الجرف وعمر البوليس ناس وعات حتى توعات ولحقها. واش هو كنطالبوا باش يكون بعدا داك الاحتجاج ما يكونش موجه للعامل، يعرفوا العنوان الحقيقي ديال داك الاحتجاج، يمشيو للمجموعه الحضاريه. الاحتجاج ضامنين معاهم الاحتجاج
ولكن احتجاج يكون على مستوى اخر ماشي للعامل، العامل حتى هو راه مسكين حتى هو ما كانش حتى هو يمشي يمشي بواحد الجمهور مريح وهذا. دابا حنايا واش هو عندنا المشكل قائم، المشكل ديال الازمه موجود، وحتى شي واحد ما يقول لك انا غادي نجي نحلها زعما يدير واحد زعما يدير الحل ان هاد الشركات زعما غادي يديروا الحل. راه ما كاينش دابا غير يحلوا التقييم، راه المواطن كاع ما يستناش من هاد الشركات يحمروا له الوجه، راه ما يتسناش كاع ما يستناش كاين والو. حلول تقييميه المهم هاكا غادي يمشي بها. حنا الطلب ديالنا نسطروا عليه باش نتفادى هذا الشيء هذا لو ستريس تاع النقل الحضاري في وجده، وهو تعود المهنيين غادي دعوه زعما غادي خصهم يخدموا على هذا الشيء. اشراكنا تهيئ ضباطي التحملات، راه الا تم تغيير الممكن للعمال عبر هذه الازمه هذا الفاضل ديال النقل الحضاري في وجده سير واحد 15 عام ولا 20 عام اخر. يعني حنا نعرفوا العقليه كي دايره في البلد باش تسوني باش تدخل لنا كاين لما دابينا يجي واحد مستثمر لاباس عليه دابينا ولكن يجلس ماشي غدا. حنا عندنا مطالب دابا حنايا عندنا 20 عام خدمه، عندنا مطالب من مطلبيه لو هذا كيجي يبدا يحل هو ما جالسش معايا وما عارفش الطبيعه ديالي، وغادي المواطن غادي يقول لك هادو الطوبيسات شحال داروا انترا هادو غير فوضى هادو. علاش؟ لان تم التغيير، هذاك المستثمر الجديد يجلس معايا يعرف واش هو واش كاين. علاش المواطن كيف يتخلع يقول هادو الطوبيسات ديالي راه غير سيمانه وما داروا وقفه احتجاجيه. راه ملفات مطلبيه حنا عندنا ما عندناش علاقه غير الطوبيسات، عندنا ملفات مطلبيه حنا عندنا حوايج اخرين. راه تشوف شركه جديده والنص ما ديكلاراش، المواطن ما على بالوش والنص ما ديكلاراش راسي اساسا. كتشوف شركه جديده طوبيس وما كانش لا فيزيت تكنيك، كتشوف شركه جديده واش المواطن غادي يقدر يراقب لان جوج حافلات يتمشى لوحه ترقيم وحده. واش المواطن يقدر يراقب هذا الشيء؟ ما يقدرش. لا دابا كنستدعيو مجموعه حضاريه تجلس معاه ولات التغيير كاين تلاعب. الا تم التغيير ديال ممكن العمال لان حنا هما اللي نعرفوا واش كاين هذا الميدان. راه لا المواطن او المواطن خصو غير للطوبيس، ولكن المشكل ديال النقل راه الا تم التغيير ديال ممكن العمال راه الازمه غادي تبقى مستمره واخا ما عندنا واش يدير والله يجيبوا 100 طوبيس ولا 200 طوبيس ما عرفتش يدير. الازمه مستمره لان التدبير وسوء التسيير هو السبب ديال هذا الشيء. وشكرا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد أشكر الجمع العام وأشكر السيد الكاتب العام المحلي على استضافتنا لهذا الاجتماع الذي خصص لدراسة المشاكل التي تخص السائق المهني وكذلك المشاكل سحب الرخص، السياقة دون الحدود المسؤولية، وكذلك المشكل تاع نقل الربح. فيما يخص مدونة السير 52/05 تاع 2010 جاءت بعدة قوانين ثابتة، وعند تطبيق القانون كنشوفوا المحكمة كتطبق شي قوانين غير واردة في مدونة السير. مثلا فك لغز حادثة سير بواسطة الهاتف النقال غير وارد في مدونة السير بقدر ما جاء في مدونة السير في حالة حادثة سير أدت إلى القتل
يتم تشكيل لجنة البحث الإداري أو التقني على المستوى الوطني أو الجهوي، وتتكون هذه اللجنة من خبراء متخصصين في مختلف المجالات المرتبطة بالحادثة، ويتعين عليها داخل أجل 10 أيام بعد التقدير ابتداء من تاريخ الحادثة إنجاز تقارير وإرسالها إلى السلطات الإدارية المعنية، وكذلك إلى السيد الوكيل العام للمالية. إذن هنا الإخوان الهاتف النقال باش يفك مشكل نتاع واحد الحادثة تسير راه ماشي بالهاتف النقال، إلا وإذا به النيابة العامة كتفك اللغز نتاع الحادثة تسير بواسطة الهاتف النقال، كتسحب للسائقين رخص السياقة. الحادثة تسير أدت إلى عاهة مستديمة أو عجز عن العمل يفوق 21 يوم. يتم اللجوء حسب ما جاء في القانون، يتم اللجوء إلى إجراء فحص طبي مضاد كونترفيزيت. حنا كممثلين سائقين مهنيين درنا الطلب للسيد وكيل الملك على إجراء فحص طبي مضاد. كما كانت كما تعرفوا أن هذاك الضحية كيمشي يعطي واحد 300 من الطبيب دكتور طبيب، كيعطيه شهادة فيها أكثر من 21 يوم، تيتم التقديم ديالها للمحكمة السيد وكيل الملك، وكيتسحب السائق المهني رخصة السياقة ديالو. ما جاء في القانون يجب إجراء فحص طبي مضاد. حنا ما وصلنالوش، ما بغاوش يديروه معنا، المحكمة ما بغاتش يديروا معنا. نقول لكم بأن المحكمة قالت لنا بأن غادي تشوفوا مع المندوب الجهوي تاع الأطباء. قلنا لها لا، حنا ما نشوفوش مع المندوب الجهوي تاع الأطباء، حنا نشوفوا معاك أنت، لأن هذا نصف واحد الإنسان اللي يعني ما مقيوش بزاف، واقف يهضر يتكلم ما مهرس ما والو، ويتقدم بشهاده طبيه باش يسحب لي انا الرخصه تاع السياقه ديالي، يخرج لي على الوليدات، يخرج لي على العمل ديالي. خصني ندير له اجراء فحص طبي مضاد. مازال ما خرجناش. الحادثه تسير ادت الى عاهه مستديمه، الى جروح خفيفه او عجز عن العمل يفوق 21 يوم. يعاقب السائق الذي ثبتت مسؤوليته، ولكن مع الاسف الشديد المحكمه النيابه تتعاقب السائقين على زعما المشرع من حط هذا البن، زعما ما جاتوش الفكره ان يعاقب السائقان او السائقين، هما تيعاقبوا يسحبوا الرخص للسائقين. كاين اللي فيه العيب، كاين اللي ثبتت مسؤوليته، وكاين اللي ما ثبتتش المسؤوليه ديالو. في حين النقطه الثالثه ان يعاقب السائق الذي ثبتت مسؤوليته من طرف المحكمه. المحكمه راه ماشي هو غير وكيل الملك وحده، المحكمه هي واحد الهيئه مكونه من رئيس بصفته مقرر، وكذلك مستشار ونيابه. الوغ هنا القانون جاء يعاقب السائق الذي ثبتت مسؤوليته كالتالي: سحب الرخصه 3 شهور الى 6 اشهر، غرامه ماليه 6000 درهم الى 12000 درهم، خصم 3 تاع النقاط، وسجن من شهر الى 2 سنين. اذا شكون اللي غادي يدير هذا؟ غادي يديروا المحكمه. اذا هنايا الا بغينا نقولوا الوقت اللي غادي تسحب الرخصه للسائق المهني، هذاك السائق المهني من تيتعرض؟ تيتعرض الاولى للطلب من طرف المشغل ديالو. خدام شركه اليوم باش تصل الخدمه راه ماشي سهله، الا واذا به بسهوله حادثه سير عاديه فيها جروح خفيفه تسحب من السائق رخصه السياقه ويبقى يدلوح حنا في الطرقان. خص تجمعوا له
باش نعاونوه والبلاصه مشات له. انا باترون عندي كاميونات، انا ماذا بيا الى السائق المهني بالعلو البيرمي ديالو، انا راه هناني منه. اذا هنا الا بغينا نقولوا يجب اصلاح القاضي وليس القضاء. قضاء زين فيه قانون مزيان، قاصح شويه ولكن مليح. راه ما يمكنش عاوتاني انت سكران وغادي تقتل لي انا خويا وما تمشيش للحبس، خاصك تمشي للحبس. حنا كندافعوا درك على السائق المهني الذي لم تثبت مسؤوليته، اما الا تمت المسؤوليه ديالو عندنا ما غادي نديروا له. حنا كنطالبوا بعدم سحب رخص السياقه الا بنطق حكم قضائي ماشي بار تليفون. انا حضرت لهم اللي يجيو يطلعوا البرميات اللي حضروا لا في المحكمه ولا عند ضابطه الشرطه القضائيه ديال حوادث السير، غير بار تليفون. انا السيد الوكيل الملك نعم سيدي، حادثه سير فين كاينه؟ روت سايغو روت السينيغال، ما يعرفهاش هو فاكتور ماشي فاكتور، هو باش يعرف هو الصدق. كيقولوا الضربه فين كيصرى لها، كيقولوا لا موطو حاجه جا عنده ستوب والاخر ما فريناش، ها هو يرد فيهم زوج العيد. هذاك مول الكاميون علاش غادي يفريني ولا مول الطاكسي علاش غادي يفريني؟ اليوم الطاكسيات والكاميونات حافظين الزنق، راه كيفوت منا كيعرف بلي هذا عنده ستوب هذا ما عندوش ستوب، كيفوت الا واذا به يردو بان ما فريناش وعنده ستوب سرعه مفرطه. كيقولوا واسحب لهم الرخص ريتا ما يجي الدوسي، هذيك سحب الرخص ريتا ما يجي الدوسي هو بالنسبه لي راه ما تسحبش. انما راه جا عندنا السيد وكيل الملك راه بحضور الاخوان وراه زيرناه، قال لك انا ما كنسحبش، انا كنقبض الترميات كنخليهم رهن الاحتياط ريتا ما يجيني الدوسي ونشوف. اذا عندك شك السيد الرئيس، ايوا قال لك ما نعرفش شكون، ايوا الشكل صالح المتهم وعلاش غتقلب له البيرمي؟ قلنا له حنا نطالبكم بعدم سحب الرخصه الا بنطق حكم قضائي ليه باش يعرف واش غادي يدير، نشوفوا بعدا شكون اللي فيه العيب باش يتعاقب غير واحد ما يتعاقبوش بزوج. دائما اون كا داكسيدون راه غير واحد اللي فيه العيب، غير ما حارق ستوب ولا داير لا دروات ولا تجاوز الموعد ولا شي حاجه، هذا هو ولا ستاسيون في شي بلاصه اللي هي ضيقه ولا يدير غير واحد. الا واذا به النيابه كتعاقب السائقين من هذا المنظر. أحمل كذلك المسؤولية لوزارة التجهيز والنقل بإرجاع البطاقة المهنية لتكون سارية المفعول لتحل محل رخصة السياقة أثناء سحبها في حادثة سير. هذه البطاقة المهنية كانوا خرجوها لنا، ولكن من قد التشويش نتاع أن راه غادي ترومبلاسي البيرمي اون كا داكسيدون درقوها خفاوها ما صالحه لهمش. إنه في فرنسا كاين هذه البطاقة سميتها كاسيس اللي رومبلاس لو بيرمي دو كوندوير اون كا داكسيدون، باش تلقى تاكل الخبز، باش تاكل الخبز. حنا ما عندنا لا شوماج، ما عندناش معاونات، ما كاينش شي واحد راه كيعطيك فلوس باطل، راه الا ما حبيتش ما تديش الا يدلعوا الناس السائقين المهنيين اللي عنده هي الوسيله الوحيده الوثيقه الوحيده اللي تجيب قوته اليومي، كيخرجوا عليه كيخرجوا له على الوليدات ديالو، ويمكن يدخل الحبس اذا كان داخل، اذا كان عاطي شيكات وريد في ذاك الشهر ما دخلوش الرصيد السيد يدفع به راه يتعتقل. من هنايا مدونة السير مرحبا بها موجوده مليحه، ولكن من يطبق القانون بحذافيره؟ ما كانش اللي يطبق القانون. المستوى يجب مراعاة الوضع الاجتماعي للسائقين الدرجة الأولى. إنما السائق المهني كما تعرفوا راه كاين اللي كيخلص فيكم بالنهار، التاكسيات راه كيخلص بالنهار ما يخلصش في السيمانة. حنا صحاب الكامينات كيخلص في السيمانة ما عنده لا ديكلاراسيون لا والو. دونك هذا هو الإهمال. الديكلاراسيون ما كانش، الترسام ما كانش، الخدمة ما كانش، وزيد المحكمة كتقلع للناس الفرميات ديالهم. وهذا راه يعني واحد الشيء راه خطير، وهذا هو اللي ما نقبلوش. النقطة الثالثة وهو المشاكل اللي كتكون هنايا في المغرب، هاد الإضرابات
نتاع يعني سواء التعليم سواء القرويه او البلديات او المهنيين اصحاب الشركات. السبب ديالها شكون هو؟ وهو السبب ديالو هما رؤساء المصالح ما كيجلسوش مع الممثلين تاع العمال. لو كانوا يقعدوا مع ممثلين مهنيين ما يكونش هاد الاضرابات وهاد كذا. لان القانون 396 من قانون الشغل ينص على ان النقابات تساهم في التحضير للسياسه الوطنيه في الميدانين الاقتصادي والاجتماعي، وتستشار تسطروا عليها شويه بالحمر، وتستشار في جميع الخلافات والقضايا التي لها ارتباط بمجال تخصصها. يعني الا بغيت نقول لك واحد ممثل شركه راه السي لا بغا يبدل القانون ولا يدير شي حاجه، شتي لا بغا يشري كما قال السيد غير طوبيزات يخص اشراك مهنيين. قال لك يا اهل مكه ادرى بشعابها، راه اللي منوض البلبله في البلاد وهما رؤساء المصالح اصحاب لي بوست كلي. حتى واحد ما منوض الطبقه العامله ما كتقولش. الطبقه العامله كتدور كاع الخبز باش تاكل صافي. الور هنا قانون اللي جا راه ملي تمشي اللي جا به هذا الدستور الجديد راه نورمالمون تمشي لاي اداره يعني كتقول لها اعطيني المعطيات شنو عندكم راه خصها تعطيه طبقا للدستور الجديد. سيرتو الماده 27 تنص على ان المواطنين والمواطنات الحق في الحصول على المعلومات التي هي بحوزه الاداره العموميه والمؤسسات المنتخبه وكذلك المؤسسات المكلفه بمهام المرفق العام. الا واذا به كتمشي تسول لا على شهاده الزياده ديالك ولا ما كتمشي ما عرفتش تمشي تسول لا على شي نمره ولا ما يعطيها لك. هنا درك حنا نطالب بتطبيق القانون، حنا ماشي ضد القانون، راه القانون مزيان. لولا القانون القرى ما توصلش عندنا هنايا، القرى مع البذور القرى مدرسات نبغيو المحبين. متفقين معايا؟ اذن هنا الاخوان قضيه رخص السياقه هنا نطالب المحكمه بعدم سحب رخص السياقه الا بنطق حكم قضائي، ونطالب كذلك وزاره التجنيس بارجاع البطاقه المهنيه لتكون ساريه المفعول لتحل محل رخصه السياقه اثناء حادثه السير. النقطه الثانيه احنا كنقاله للرمال عندنا مشكل في هذا نقل الرمال. عندنا ذاك العميل تاع التوريث يحلل ما يشاء ويحرم ما يشاء. بكري كنا من نخرجوا الرمله، علاش الرمله اليوم الا راكم شفتوها فين طلعت شفتوهم كانت من 60,000 تا ولات 110,000 120,000 الا كان شي واحد راه يبني. راه هذا هو المشكل اللي راه واقع. شنو المشكل اللي راه واقع؟ غادي نقول لك دابا. المشكل اللي راه واقع بكري باقيين عاد نتمشاو على ذاك القانون حتى 2008 باقي نتمشاو على القانون تاع 1932 و 1954 باقي كنا كنتمشاو عليه. كنا ملي نبغيو الرمله كنمشيو كانت الاشغال العموميه تمشي ديكلاري لو نومبر تاع المتراج اللي غادي دي، كانوا دايرين له جوج نتاع الدراهم وكنمشيو لدار لا بيرسيبسيون كنديو وكيعطيونا الرخصه تشمل كاع الاوديه كلها كيما حصحاص كيما خميس كيما بركان كيما كلشي كنجيبو منها مزيان. جا قانون 6/2010 استغلال المقالع ومراقبتها. الور هنا شنو كان العقوبه ديالها؟ ملي ما يكونش عندك الرخصه كانت العقوبه ديالها 500 درهم للمتر مكعب. الا ما صابش عندك الرخصه 500 درهم مزيان، ما عندكش الرخصه تخلص 500 درهم للمتر، كامين تاع 6 متر تخلص فيه 3000 درهم مزيان. ضربو جيبو غادي تفكر عيبو، يعني حتى حنا السرقه ما غاديش ما نتفقش عليها انايا، سير خلص. راه الثاني الكونسوماتور هو اللي غادي يخلص كلشي. الا واذا به خدمنا به. ناض السيد العامل تاع التوريث ناض خرج قانون وهو غير قانوني، صدر واحد القانون اسيدي في محضر الاجتماع حروا بان يجب استخراج مواد البناء طبقا للفصل 47/06
المتعلق باستخراج مواد المقالب. خدمنا به واحد 4 سنين. الجدرميه بقاو يقبضونا في العروي والناظور. الان تمت المصادره نتاع عده شاحنات. الان راهم كاين اللي تصادرت ديجا وكاين اللي راها في المصادره. حكمت الابتدائيه بمصادره الشاحنات طبقا للفصل 517 لفائده الدوله، وتصادر كل الاشياء ووسائل النقل التي ارتكبت في الجريمه. اليوم الا بغيت نقول لك اللهم تجيب الحشيش وما تجيبش الرمله دو بريفيرونس، زعما جيب قنطار حشيش وما تجيبش فياج رمله. يمكن الحشيش تسلكها والرمله راه ما تسلكش، راه كيديوك للسجن. السي العامل نتاع التوريد اشنو دار؟ كريا تعاونيات. دار هاد التعاونيات دارهم في الخميس، واحد المدينه تابعه للمدينه العيون سميتها الخميس. بالله عليكم تصوروا انتم التعاونيات. درك لو كان تمشي عنده تقول له شحال كاين التعاونيه يقول لك كاين 4 تاع التعاونيات. الا واذا به كاينه تعاونيه وحده. ودا اللي عنده بالا وفاس عطاه تعاونيه. التعاونيه خص تكون عندها تراكسات، خص عندها كاميونات، يكونوا واحد المجموعه تاع الناس، كل 3 تاع الناس عطاهم بالا وفاس ودار له التعاونيه. تصور نتايا المشكل. الور هنا درك قلعوا لنا الترخيص نتاع وكاله الحوض المائي وداروا لنا البان، وهذاك البون ما معممش على الصعيد الوطني، ما معممش. درك الا بغيت دير الرمله ندلو برقم، لا خص تجي حتى توريد تديها، ما ديرهاش برقم. واخا توطى عليها برقم ما عندكش الحق تديها. غنقول لك الجدارمي راه تمشي للكاميون تستيزي. شفت المشكل اللي كاين؟ درك هذيك الرمله درك مين عطاها لواحد ما يفهمش ما عمرو بالفلوس، اشنو بقى يدير هذاك السيد اللي عطاه التعاونيه؟ بقى كل سيمانه يزيد. شفتوا المشكل تاع الزياده؟ علاش المراقبه درك تاع الدوله ما كايناش مراقبه. بقى ندلو كوماسات في 15,000 فرنك، يعني 150 درهم. قعدت واحد 3 سيمانات ولات 200 درهم لا شارج. انا نهضر لك على لا شارج، خلي الترونسبور تاع الكاميون. قعدت واحد الشهر دارها 300 درهم، قعدت واحد الشهر اخر دارها 400 درهم. اذا 400 درهم تاع كيقولوا له نتاع لا شارج، زيدها 400 درهم و50 درهم، 450 درهم نتاع المازوت، هي 850 درهم، 85 ألف. شحال بغيتي تبيع حالك نتايا؟ راه خصك تبيع حالك 110 درهم. اذا شوف. وثانيا البون ما عندوش ان سويفي، يعني ما متبوع له القرويه، ما فيه كاشي تاع القرويه، ما فيه كاشي تاع وزاره التجهيز، ما فيه كاشي تاع الحوض المائي. ماشي هذه مهزله قول لي الدوله فين راها؟ يا فين راها المداخل؟ من شكون المداخل؟ شكون داهم هذاك بون عاله صافي داهم. ولا اللي دايرين الفلوس جدير وما كاش اللي يكلموا، ما كاش اللي يهضروا. اشنو داروا اليوم الكاميونات؟ اليوم الكاميونات كيديروا اللي بغا يتفرج فيكم يمشي يتفرج، والله ما تعطيو المسؤوليه. يمشي يتفرج في العيون وغادي تشوفوا الكونفوا اللي كيديروها اصحاب الكاميونات وما كاش البوان، ما كاش اللي جايب البون، ما عندوش البون. انما داروا تعاونيات، دارت لا بروسيدور تاع التعاونيات ودفعوا الملف ديالهم لوزاره التجهيز، راهم في 7 شهور وخلصوا 3 ملايين تاع القانون. الان مازال ما عطاوهمش وتقول تعاونيه. دوك هاد العامل اللي مفرض شنو راه دار؟ شنو المشكل اللي عند العامل برك؟ الناس دفعت التعاونيات وما بغاتش تمد التعاونيات. اذا واش دار خصو؟ ماشي راه ينوض بالبالة؟ هو ينوض بالبالة في البلاد. علاش بلا بدكم ديروا رؤساء المصالح هما اللي راهم يديروا المشكل للمغرب. المغرب راه رؤساء المصالح هما اللي كيديروا المشكل. مين تشوف اضراب عرف بلي رئيس المصلحه هو اللي ما صارش، ماشي دوك العمال. لا حاجه، لا عامل راه يدور يجيب غير الخبز ديالو. راهم يديروا دوك كونفوا تاع 100 كاميون. تصور ان 100 كاميون كتقلع من العيون واحد مورا واحد. يكفيك الحال لا كابين لاصقه مع السوق. قول لي شكون فيكم يقدر يدوب لي الكونفوا؟ روحوا عند 6 تاع الصباح، شي واحد يكون في العيون ويمشي يشوف. قلتوا الصحافه يمشيو يشوفوا الكارثه.
قول لي لو كان راه كيدوبليو الكاميونات الكونفوا كيدوبليها قال لك كنطلبوا يا ربي غير ما يدوش شي واحد الا يدوب شي واحد صافي نطحن به الوليدات. اذا هذه الكارثه شكون دارها؟ دارتها السلطه. كتبنا الدرك الملكي ولن يحرك ساكنا. كتبنا السيد الوالي ولن يحرك ساكنا. كتبنا الوزاره ولن يحرك ساكنا. اش بغينا نديرو؟ الاضرابات. هذا هو الدين هنا راه كينوضوا بالبلاد البلاد ومن تنوضوا الاضرابات كيقول لك اودي السائقين هما اللي راهم يرونوا وهي لا ما كانش السلطه راه ما كايناش. كنقولها لكم كل اتحمل المسؤوليه. كان كاينه السلطه وكان مين كتبنا لها وكان راه ناضت تشوف المشكل. هادو علاش راهم يجيو لكم؟ اش المشكل؟ دفعوا التعاونيات ايوا عطيهم رخص استثنائيه. دوك علاش راهم كيديروا كونفوا؟ باش يتحمى. دوك الا بغيت تقول السائقين الشعب راه كيدير الحمايه لراسو، راه الا ريت كاميون راه كتبلع الطريق. داروا ليسي لا الجدارميه ولا الامن ريضوا كاميون باش يشوفوا معاه القانون اللي عنده بلعوا لهم الطرقان. ما عندناش الدوان صافي ما نعطيوكش الوعد. هو تصور انت شوف السلطه فين وصلت. كي كاينه في شي دوله كاينه في شي دوله. علاش دوك اسيدي ما تجيش السلطه ما يجيش اسيدي هذا الوزير اسيدي اللي كتبنا له يجي يشوف المشكل ولا غير الكرسي صافي يقبضوا غير الكراسه صافي اللي بغى يهين ولا يمين. اذا هنا نطالب بتطبيق القانون واعطاء القوانين واعطاء الرخص لمن يستحقها. وشكرا لكم. حنا كنعرفوا كان اللي بايع القيمه ديالو، ولكن دابا القطاع تاع النقد صنعوا القيمه ديالو ماشي تاع شي قطاع هذا المصروف. القطاع تاع النقد سبق وقسنا باش نتفاهموا اي قطاع كنقول ماشي تاع شي قطاع هذا الموضوع ولا تاع شي واحد هذا الموضوع. فهنا كقطاع تاع الطاكسيات الامنيه تاع الناس اللي شي مشكل تحط مشكل ماشي هي السلطه ومشكل هي المجموعه الحضاريه ومشكل فينا حنا. مشكل فينا حنا. هنا انا قضيه فينا حنا كعمال مشكل فينا حنا كمهنيين. لان حتى يتقاس دبلوماسيه هو الاشكال. ما كنعرفوش القيمه ديالنا كقطاع النقد، كنعرفوش القيمه ديالنا وما كنعرفوش قطاع الامنيه ديالو ماشي الصعيد المنطقه الشرقيه، الصعيد الوطني كامل. هو الاشكال اللي حنا طايحين فيه. ونحسبوا قطاع النقد شحال كيدفع المهنيين والمستخدمين راه كارثه. ما يخلينا لا والو ولا مجموعه حضاريه. قانون شكون اللي كيدير قانون؟ ها هو القانون محدود، ولكن شكون اللي يطبق القانون؟ خصنا نطبقوا ولا ما تطبقوش. علاش نتفاهموا حنا؟ عندنا اشكالات في المغرب تاع المهنيه كاع الدينار عنده وكيل الحل ماشي هو هذا. حنا كمهنيين حنا بالنسبه للسلطه هنا بالنسبه للمجموعه الحضاريه حنا شكون؟ حنا نعرفوا شكون؟ حنا حسابين بالنسبه للقطاع غادي كنبدا بالقطاع ديالنا كقطاع هذه النور. قطاع انا غادي نبدا هو القطاع ديالنا اكس قطاع هو القطاع ديالنا. كنا كنخدم باطل 6 شهور باطل لا كونجي لا روبو لا كدا وينيزي باش يخدم ويدير زيرزيزا اللي كنت على 20,000. انا عندي حنا عندنا العبوديه والحمد لله بالنظام ديالنا بالوحده ديالنا كقطاع وكان فينا الحصار
واخا تشربنا واخا كنا نسمع الهضره لا سمعنا ولا والله العظيم ما فيها وجميع كاملين كانوا كسبنا قابل وصلنا حوايج ما يسبقوش باش يكونوا هنا قاعدين وهكذا نقول قطاع تاع النفط نكونوا صراحه كان المولد ما بغاوش يجيو هنايا البيع والشراء كانوا المهنيين اللي عرفوا مكانين الحجيره دابا راه كيلعب البيع والشراء الدوش البيع والشراء دابا حنا هذا المجتمع هذا كله قدام الولايه وقدام البلديه كيف غاديروا احنا حنا دابا ها الشركات راه مهزله الطاكسيات كاين راه ما يدخلش حتى باش ياكل لا كاين راه يبغى منا ويعطي الباترون باش يصدق الطاكسي كاين ولا ما كاينش كاين راك تهضر ليش باش نتفاهم راه شحال من مكتب واحد كان شكون خبر عليه لا طاكسي انا كنت ما كنت طاكسي كنت انا كنقول له كان مكتب واحد يقول لي انا ماشي هذا مكتب واحد قالوا براسي لا الطاكسي البيضاء ولا الاحمر يا عجب حنا حسبناش عدد تاع مع الوالد كثيرا كان مع الوالد ونادي يجيب لي واحد الروصه ديالو جمعيه غادي طاكسيور كيهضر لي انا كنسمع المصلحه العامه شخص الطاكسيور شخصو لا البيضاء ولا الحمراء ولا الطوميسات وشخصهم هذا الناس هادو كمهنيين وشخصهم بالبلاد شخصهم بقاو ديما هكا غادي بقاو ديما هكا استفدنا حتى شي حاجه مش بس استفدنا حنا لسنا شي خمسه تاع درنا شي خمسه تاع الحوار مع سعد شويه ما كاين والو غير بارلو وجبنا هنا وطلعنا واش استفدنا انا غادي تخدم مثلا شريك فرع صحيح تدخل الى المدينه شكون غادي ياكل العصير اللي حنا من الطوريسه ثم كطاكسي شكون غادي ياكل العصير غادي ناكل العصير لكن ما قال الحاجز فاهم كاتب العاف تينا بلايك جلوطي هذا نعطيك ما كانش تمسك بابين ما كانش تمسك بابين الولايه والمجموعه الحاضره يضرب المسائل السياسيه احسن من حنايا باش نكونوا نحصلوا هذه راه مصر ونزيدوها هذه ناخذ واش ياكل العصير واش غادي ياكل داو البلايك هذه اليومين الصباح داو بالعود جا حجر انا نقرا وسط وطفل انا اللي ندير كنا حريدو قاعد اشتغل قطع الرياضه طاكسي حمراء بيضاء طوبي وشيرين يتحلوا لنا المشاكل انا غادي نقول لكم اخر كلمه كنقولها انا في الله جوري الله انا ما نعرف حتى شي انا نعرف النقطه اللي دورنا الطاكسي البيضاء هنا والنقطه الحمراء هنا كان وتحد وصلتوا رساله تشدوا المدينه هنا باش نعطيكم مجموعه من الوصايات حول الملف نتاع تدبير نتاع القطاع نتاع سياره الاجره في الصنفين الاول والثاني وكما خبركم بان هذا الملف تشوبه كذلك خروقات كبيره ابتداء من كون ان المأذونيات كتسلم في غالب الاحيان لغير مستحقيها لكون ان هناك عائلات داخل المدينة جميع أفرادها مستفيدين من المعدونيات لكون أن العمال المهنيين تاع السيارات المجرى ما كتسريش عليهم البنود والمقتضيات نتاع مدونة الشغل لكون أن المهنيين في غالبهم ما كيستافدوا لا من التغطية الصحية ولا من الخدمات
نتاع الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، وهذا إجحاف حقنا لكون أن مهني سيارة الأجرة ما عندهمش الحق حتى في انتخاب مناديب العمال، ما عندهمش الحق حتى باش يكون عندهم ممثلين في الغرف المهنيه. يكون كذلك انه اتفاقيه الشراكه الممثله في 7 يونيو 2007 ما انفعلاش، ليكون ان القرار الصادر في الجريده الرسميه تاريخ 22 نوفمبر 2011 واللي بموجبه كيستافدوا المهنيين من الخدمات نتاع الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ما انفعلش، ليكون مجموعه تاع الخروقات، وخاصنا نحيطوا الراي العام بطبيعه الحال عن طريق الصحافه المكتوبه والمقروءه بطبيعه الحال اللي ضحاو باش يجلسوا معنا، وحنا كنبلغوا لهم الشكر نتاعنا والشكر الجزيل نتاعها. حنا بطبيعه الحال عندنا ثقه في سعه الرحم وفي سعه الصدر نتاعهم وفي تفهمهم الكبير للمشاكل اللي كيعاني منها القطاع. كما قلت لكم الاخوان خاص تكونوا على علم بان هناك كلمه قبل ما تجي السيد كاين ناس كاين سماسره من الرباط من المصلحه تاع الشؤون الاقتصاديه من البشويه الى اخره كيمشيو يدقوا على السيد يجيبوا الديسيزيون الخوت كتباع ب 200,000 باش يعرف العنوان تاع كل كريمه شكون هو ومين هاد الديسيزيون لما كتعطى السماسريه كيمشيو يدقوا على السيد يديو له حولي يقول انت غادي يخطبوه. وهذا الشيء راه خطير ويمس بالمصداقيه نتاع دوله الحق والقانون. الريع ضارب في الاطناب نتاعو، والريع عنوان بارز لسياده المنطقه الزبونيه والمحسوبيه عندنا في البلاد، ومع ذلك ما زلنا لم نتخلص منه. نحيلكم على عائلات، تمشيو العائلات نتاع الفزوان جميع افرادها مستفيدين من الاكريمات، تمشيو العائله تاع جمال بن رابح من الرضيع حتى الشيخ كلشي مستفيد من الاكريمات. وكأنما نمشيو هنايا كاين اللي ظهروا طار لصق عند الكوسان. راهم عندنا هنايا حالات ها من 84 هو كيشتغل ومحروم منها في الوقت انه اللي خاص يستافد منها بالدرجه الاولى هو المهني، والمهني مغيب واحد التغييب مطلق ومقصي ومهمش. اضف الى هذا الاخوان كاين دستور حنا كيشعف حقنا، وكاين نص دستوري كيقول لك ان المنظمات النقابيه تدافع عن المصالح الماديه والمعنويه للاجراء. حنا ماشي اجراء، معناه انه حتى الانتماء النقابي محرومين منه. وحنايا كنطالبوكم كجسم صحفي باش تنوروا الراي العام حول مجموعه من المشاكل اللي كيعاني منها القطاع. الوضعيه القانونيه الاسطول تاع سياره الاجره هنايا في وجده غير سليمه اطلاقا. علاش؟ لتعذر عمليه تحويل المعلومات من المالكه الاصليين الى ذوي الحقوق. هذا وشنو ترتب عليه؟ ترتب عليه اسطول متهالك. راه كانت في الطاسين حنا راه كانت في كارو. علاش؟ لانه ماشي غير سميتو عليه، المسؤوليه ماشي غير على الطاكسي، المسؤوليه على الوضعيه تاعها المأذونيه، وضعيه غير سليمه. كاين طاكسيات الاخوان لا سميتو عليه ما عندهمش هذه العمليه تاع التحويل. علاش؟ لان الراجل عنده لا كريمه والمراه عندها لا كريمه. لا كريمه دخلت وخرجت، دخلت يعني حتى صار وخرجت، ما نعرف شكون هاد التمساح ولا هاد العفريت اللي خرج. رغم ان هذه الكريمه تحمل الرقم الترتيبي 1020 نتاع بارون تاع الكريمات هنا فوق. بارون ما كيحتاج منها الكريمات على الاطلاق. من السماسره معروفين هنا حنا كنت من الناس اللي تلاعبوا بهذا الملف تاع المأذون، من الناس اللي جحفوا في حق المهني، من الناس اللي دمروا ساهموا بواحد الشكل كبير في تدمير الاقتصاد تاع البلاد، من الناس اللي ساهموا في الوصول تاع الوطن الهاتفي. حنايا المطلب نتاعنا واش هو كمهنيين؟ انه القطاع الى راه غادي في سميتو عليه في التحرير
فراه خاصو يتحرر وفق كل الناس تحملات اللي يساهموا مصالح المهنيين. معنى اخر انه كما انا ما نقدرش ندير من الصحه لحقاش ماشي طبيب، واحد الطبيب ما يقدرش يستثمر في الطاكسي لحقاش ماشي شيفور. وهذه الحالات كاينه عندنا. نمشيو للدوريه تاع وزاره الداخليه اللي قلنا ودي غادي تنصف المهنيين. هذه الدوريه 61 شنو كتقول؟ كتقول لك يتم تجديد التقائي العقود المبرمه ما بين الكاري والمكتري. هذه الدوريه الوزاريه تاع 61 لا تلزم السلطه القضائيه في شيء، وبالتالي تعتبر فارغه من المحتوى. بدل ان القضاء ما كياخذش بها، يعني هذه الدوريه كي دارت كي ما دارتش، هذا ماشي مشكل. إذن واعتمادا على هذه العروض النقابية المسؤولة نستخلص أن بين الفكر العمالي المناضل من أجل الحقوق الاجتماعية والاقتصادية والفكر الإداري المنتقد بقوة بينهما التباعد في قراءة الواقع، تباعد في زاوية المعالجة وتباعد في النوايا. نتمنى ألا يصل إلى التباعد في الروح الوطنية التي تطلب تطبيق القانون وإعطاء الحقوق لأصحابها، وما أصحابها في نهاية المطاف سوى مواطنين بوطن يبنى بسواعد عماله. دمتم في رعاية الله.